اللي بده اسقاط هو الشعب مو النظام. هي راح النظام، هي راح بشار الاسد. شو صار؟ قولي شو صار؟ فلتوا الشعب، فلت. شي بده يسرق، شي بده يغتصب، شي بده يقتل، شي بده يصفي حسابات قديمة. نحن ما بنحب بعضنا، لا تقنعوني نحن بنحب بعض. هي الاغاني نحن انت سوري حر وسوريا جنة، كله علاك مصدي، هذا كله marketing، ما في شيء من هذا. نحن ما بنحب بعض، لو بنحب بعض بنحط ايدينا بايدين بعض. مو انا ديني احسن من دينك وانا رايي احسن من رايك، رايك ما عجبني بقوم بقتلك. هذا يلي عم بيصير. خليكم عم تطبلوا وخليكم قاعدين حاملين حاطين لي ستوريات العلم السوري ومدري مين، اقعدوا طبلوا انتوا، ايه طبلوا، بس نحب بعض لا. اللي بده اسقاط هو الشعب مو النظام. هي راح النظام، هي راح بشار الاسد. شو صار؟ قولي لي شو صار؟ فلتوا الشعب، فلت. شي بده يسرق، شي بده يغتصب، شي بده يقتل، شي بده يصفي حسابات قديمة. نحن ما بنحب بعضنا، لا تقنعوني نحن بنحب بعض. هي الاغاني نحن انت سوري حر وسوريا جنة، كله علاك مصدي، هذا كله marketing، ما في شيء من هذا. نحن ما بنحب بعض، لو بنحب بعض بنحط ايدينا بايدين بعض. مو انا ديني احسن من دينك وانا رايي احسن من رايك، رايك ما عجبني بقوم بقتلك. هذا يلي عم بيصير. خليكم عم تطبلوا وخليكم قاعدين حاملين حاطين لي ستوريات العلم السوري ومدري مين، اقعدوا طبلوا انتوا، ايه طبلوا، بس نحب بعض لا.